انا بالتاكسي ومصدوم. تخيلوا رايح مشوار 30 دقيقة، نص ساعة، بعد لي لاوصل 5 دقايق. شايفين؟ ليكو قد صار ممرك العداد، 661 662 ليرة. شو في ليه؟ ليه هالقد غليانة؟ oh my God. اختها فيها 750 800. هاي شو في ليه؟ حبيب قلبي معك تديني شيء؟ معك تديني؟ Arapça konuşuyorum. Okay okay. وصلنا، سكرت على 714 ليرة يا جماعة. والله صراحة مش عارف شو بدي اقول لكم، أنا هيدي المسافة كنت بقطعها ب 300 ليرة قبل، يعني ما بعرف ما بعرف عن جد. شو في؟ شو في ليه؟ إيه abi çok çok pahalı. Çok pahalı abi. İstanbul çok pahalı. Görüşürüz. Görüşürüz. قولوا بلال مش عم بجننا. شي بجنن يا جماعة. Bye bye. رجعوني على بلدي.